Bienvenue, مرحبا بكم الناس الكل في page nous sommes les ingénieurs réseau. Désolé، عندي مده ما عملتش حتى فيديو واحد، كان لاهي شوية معناها. اخر فيديو نفكر حكيت فيه على ال FortiMail وال mécanismes de sécurité نتاع ال mailing وكل شيء. مانيش باش نقعدوا برشا برشا، نبقاو نحكيو ديما في نفس ال template، نبقاو نحكيو ديما على ال sécurité. Donc اليوم باش نحكيو على produit جديد، donc موش Fortinet. اليوم باش نحكيو على produit انا l'implémentation نتاعو هو وال Fortinet وال Cisco في نفس ال réseau، c'est un grand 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 bonus، يوفر لي sécurité قوية قوية على الاخر. C'est le produit Kaspersky. اول واحد باش يرى Kaspersky، نعرفوه الناس الكل. Kaspersky هذاك اللي نانستاليو بيه هذاك، tout d'abord يسميوه ال KIS. Bon، مش ال KIS اللي، donc يسميوها ال KIS، Kaspersky Internet Security. Donc هذاك dédié les utilisateurs، donc كل واحد في دارو باش ينستالي هذاك، suivant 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 terminé. Donc انا مانيش نبقى نحكي على ال produit هذاك، هو مالو الا 0.0000% من ال sécurité من Kaspersky بيدو معناها. Donc اليوم انا باش نحكي على Kaspersky Security Center. Donc mais قبل ما نبقى ندخل نحكي في les détails تاع Kaspersky Security Center، نحب نقول لكم اللي Kaspersky donc تخدم des produits dédiés les sociétés صغار كيما les grandes sociétés. نجم تعمل عندك parc فيه 3000 PC، Kaspersky capable باش تخدم لك ال parc نتاعك لهنا. على فكرة مانيش نعمل، مانيش معناها كيما نقولوا نخدم marketing ل Kaspersky، mais بالحق ال produit طيارة على الاخر على الاخر، من اقوى les produits اللي ريتو معناها sur terrain، مجرب معناها و pas mal de fois، معناها اكثر من واحد يقول لك راهو بالحق c'est un produit excellent. واللي كان يخدم ب gamme d'antivirus، اول ما يخدم ب Kaspersky ما نتصورش كان يحب يرجع لل antivirus اللي كان يخدم به. Tout d'abord donc نحب نحكي ايش معناها Kaspersky Security Center، علاش خلقوا Kaspersky Security Center في les détails من بعد ان شاء الله. هذا باش يكون اول فيديو، ولا نسميه الفيديو هذا intro to Kaspersky، introduction ل Kaspersky. من بعد باش تكون هذه ان شاء الله formation كاملة de A à Z، باش ان شاء الله باش تكون تحضرك باش تعدي ce qu'on appelle Kaspersky Security Professionals. Donc هذه certificat تعطيها لك Kaspersky، باش نحكي فيها على les méthodes de déploiement، باش نحكي فيها كيفاش تنستالي، باش نحكي فيها علاش انت en fait تنستالي في Kaspersky Center. كيما انا فما Kaspersky Internet Security، ماني ندور عندي ما نعرفش 100 PC، ندور نستالي على 100 PC، عندي ما نعرفش شنو قداش ندور نستالي. باش نقول علاش فما Kaspersky Security Center، علاش فما زاد Kaspersky Security Center for Server، نحكي على les produits زاد، les méthodes de déploiement، باش نحكي على les tâches. Donc plutôt نحب نحكي اكثر بال anglais خاطر باش تلقاهم les mots بال anglais اكثر. باش تلقى les tasks، باش نحكي على les policies، باش نحكي على les antivirus fichiers، باش نحكي على les antivirus courrier، باش نحكي على les ransomware، donc اللي تسميو اليوم من اخطر الحكايات اللي يضربوا les sociétés، donc les ransomware، و Kaspersky كيفاش لقات لهم حل en se basant على système watcher نتاعها وال méthode BSS، Behavior Security Stream، donc وال analyse comportementale في Kaspersky، كيفاش l'analyse des vulnérabilités، les modules anti-hacking، l'analyse des vulnérabilités وال module القوي تاع Kaspersky اللي هو l'AEP باش نحكي عليه زاد. باش نحكي زاد على l'analyse de fichiers. برشا قبل اللي استعملوا Kaspersky يقول لك صحيح produit طيارة وكل شيء، mais رزين رزين برشا برشا. لان يقول لك Kaspersky اليوم عملت deux modules جدد، ال iSwift وال iCheck. هذوما deux modules، هذوما ال méthode نتاعهم ولا القوة نتاعهم في انهم يخففوا l'analyse نتاعك على الاخر على الاخر. ساعات خاطر مثلا باش تمبليمونتي انت في parc Kaspersky، الناس كانت تخدم لاباس عليها، لو كانت انك تمبليمونتي باش يحسوا اللي فما شوية رزنه هبطت عليهم. Non، en se basant على les deux modules هذوما، plus باش نعطي des best practices. مثلا ما نحطش انا l'analyse totale تخدم وقت في وقت الخدمة نتاع les employés نتاعي، نجم نحطها par exemple وقت ال pause، نجم نحطها في الليل، نجم نعمل حتى ce qu'on appelle wake on LAN. باش نحكي على اش معناها un wake on LAN، وقتاش مثلا نجم نحط انا l'analyse تمشي وقت اللي ال PC تي en veille وال clavier و souris ما عادش يستعملوا، donc نفهم اللي السيد هذايا قام ولا خلى ال poste نتاعو ولا خرج ولا روح ولا مشى يفطر ولا مشى يكركر، donc انا je profite من الوقت هذاك ونبدا نلانسي l'analyse نتاعي. Donc باش نحكي على كيما قلت méthode de déploiement، génération des paquets، كيفاش نجم نجيري paquet وندور نانستالي، ولا l'installation à distance، اش معناها agent، اش معناها Kaspersky Endpoint، Kaspersky 10، Kaspersky Security Center 10 SP2، ال main release 3 اللي باش نحكي عليها انا توا. ديما يقولوا Kaspersky Security Center 10، donc ال version تاعو c'est SP2، ال MR 3، c'est main release 3، معناها هبطوا ال MR 1، ال MR 2، من بعد ال MR 1 وال MR 2، من ال MR 1 ال MR 2، c'est-à-dire هبطوا des patchs، des correctifs صلحوا فيه. فما عندهم des commerciaux قاعدين يدوروا على العباد، يقول لهم بربي شنو رايكم في هكا هكا هكا، وانت par exemple tant qu'utilisateur تقول له لا والله هذه كانت هكا، كان تجي هكا نبدلها نبدلها. Donc هما ياخذوا en considération الحكاية ويبعثوا bien sûr لل headquarters نتاعهم في روسيا، يقولوا لهم بدلوا هكا هكا هكا. عندهم هما des développeurs. نتاعهم يبدلوا ويخدموا كل شيء. donc باش نحكي على Kaspersky Security Network، ال cloud نتاع كاسبرسكي. كيما تعرف العالم الكل اليوم ولا يحكي cloud، ما عادش فما، donc الناس الكل تحكي cloud. كاسبرسكي ولات عندها ال SaaS نتاعها ولا infogérance نتاعها، كيفاش نجم gérer انت مثلا les clients نتاعك، ولا كيفاش نجم تستعمل كاسبرسكي as SaaS، software as service. ان شاء الله هذا الكل باش نحكي عليها اليوم. ان شاء الله ما نطولش برشا برشا كيما العاده، خاطر الفيديو ديما ناخذ اكثر من وقت في الحديث، الفيديو طويل وبرشا يتبعوا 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 ومن بعد يفدوا. donc اليوم باش نحكي على كاسبرسكي. اش معناها؟ كيما تعرفوا الناس الكل، كاسبرسكي هو produit روسي، donc ال headquarter نتاعو في روسيا. هنا des statistiques، هنا قال لك les antivirus اللي تشوفوهم الكل، que ce soit كان كاسبرسكي ولا Symantec ولا F-Secure ولا Sophos ولا Bitdefender، هذوما الكل. donc فما des tests يصيروا عليهم، des tests، يهبطوا des antivirus جدد، يهبطوا des virus جدد، يعملوا عليهم des tests. donc في les ranks وفي 2013 وحتى في 2016 معناها، donc كاسبرسكي كانت اكثر وحده عملوا عليها les tests، وكانت ديما تشلق بال les virus هذوما. نشوفوا les technologies، donc لهنا هذوما كيما نقولوا les certificats ماخذتهم كاسبرسكي. donc في tout ce qui لهنا كان ترى في tout ce qui anti-malware، في tout ce qui contrôle des applications. contrôle des applications، par exemple انا نحب ال PC تاع الخدامة اللي عندي في الدار، ال PC تاع الخدامة اللي عندي في الخدمه، استغفر الله، donc ما نحبهمش يستعملوا des applications، نحب نسكر des applications، نحب ندير لهم des applications. فما لهنا module كامل تسمى contrôle applicatif اللي تعطيو لي كاسبرسكي، donc ناخذ des certificats. donc فما sécurité mobile، ال mobiling زاد ما يبعدش برشا برشا، donc هنايا على ال cloud sécurité mobile وكيفاش l'anti-theft وال anti-vol و les modules de sécurité هذوك الكل كيفاش يصيروا. donc لهنا عندك système de gestion de correctif، مثلا كيفاش يشلق الكاسبرسكي باللي faille في ال système نتاعك. surtout كاسبرسكي، كيما هاني باش نجيها شوية اخرى باش ما نحرقش les étapes، مايكروسوفت تستعمل كاسبرسكي en fait في ال sécurité نتاعها، c'est pour cela. donc ثم ال produit نتاع مايكروسوفت اللي هو WSUS، Windows Security Update Services، donc هذا يعمل لي les updates الكل. donc الكاسبرسكي زاد ينجم يدخل في ال système نتاعي، puisque انا باش ن implémenter على ال système نتاعي، ويعطيني هو les failles، ويقول لي راك عندك faille هكا واسمها هكا، وهاو كيفاش l'exploitation نتاعها هكا، وهاو ال correctif نتاعها هكا، وهبط ال correctif هكا، وهاو كيفاش ت implémenter على ال parc نتاعك. donc فما زاد sécurisation de transactions financières، كيفاش انا ندخل عند module نتاع sécurité، تدخل تحط les coordonnées نتاعك، نتاع les coordonnées bancaires، كيفاش تبدا ما ماكش. juste هنا قبل ما ندخل direct نحب نحكي اش معناها اليوم. donc كيما قاعدين نشوفوا في ال milieu، الناس اللي تخدم ولا الناس اللي تقرا، donc العالم اليوم ولا معبي ب des virus، معبي ب des malwares، معبي ب spyware، des greyware، des riskware، donc des worms، des trojans، des backdoors، des dialers، donc les ransomware زاد aussi ما ننساهمش. donc ولات فما nécessité كبيرة في اي société، لازم تلقى un système de sécurité هكا. معناها مانيش نحكي توا ان تي ام، ان تي ام راهو حاجة اخرى. donc NTM صحيح فيه module antivirus ويخدم ويعطيه الصحة وكل شيء، mais انا اليوم نحب نحكي côté endpoint، نحب نحكي على حاجة تتحط على ماكينة كل utilisateur، ونحب نحكي على aussi حاجة تخدم لي، تطلع لي les couches applicatives. صحيح l'ETM فيه module antivirus، mais l'antivirus réseau وكل شيء، mais est-ce que l'ETM par exemple ينجم يسكر لي un flash؟ est-ce que l'ETM مثلا نجم نعمل بيه gestion de périphérique؟ bon، ما نجمش. l'ETM شي OK، فما intrusion ولا فما worm قاعدة تدوري على ال réseau، نجم يشلق بها يحبسها، OK. اما ما تنساوش زاد، bon صحيح Fortinet ولا Palo Alto ولا غيرهم les technologies avancées قاعدين يشلقوا، مثلا كي تجيني حاجة cryptée، donc on se base ce qu'on appelle certification offloading واحد، mais ساعات تلقى trafic يجيني chiffré كبير على الاخر، donc l'ETM راه ما ينجمش يسكانيه الكل. donc باش يسكاني باش يسكاني باش يسكاني، mais باش يريح. فما شكون توا des worms قاعدين يدوروا dernièrement، ال worm اللي ضربت worm chiffré، معناها باش تتعدى l'ETM. قداش باش ي analyser باش ي analyser باش ي analyser؟ حتى في اي option تاع ETM يقول لك راني ن analyser لك مثلا le 2 ميجا الاولى ولا le 4 ميجا الاولى ولا le 8 ميجا الاولى، لو فات ما لقيتش حتى حاجة نعدي. لهنا لازمني ديما حاجة côté endpoint، على خاطر الحاجة بتجي cryptée لل كان juste نوضح شوية في قاعد نحكي. مثلا انا لهنا عندي l'ETM نتاعي، donc لهنا عندي ال réseau LAN نتاعي، لهنا عندي les PC نتاعي، لهنا تاع جات chiffrée. OK، l'ETM شي يحاول ينجم mais en fait c'est chiffré، تنجم تتعدى منها حكايات. le fait انها وصلت الحكاية لهنا، donc ال cryptage هذيك نتاعها باش يتنحى وال intrusion باش تخرج، نجم تضرب لي ال parc نتاعي الكل. Donc le fait انه ال cryptage نتاعها تنحى ولات en clair، لازمني حاجة لهنا نكون حاططها على chaque endpoint، على chaque ماكينة عندي، باش تشلق لي بال attaque هذه. هذه donc ال rôle نتاع هذا، ال rôle نتاع ال Kaspersky لهنا ولا غيره من les produits. كما قلت، فما Trend Micro، فما Sophos، فما Bitdefender، فما F-Secure et cetera. حاجة اخرى، par exemple انا عندي parc فيه 1000 ماكينه، باش نبقى ندور عليهم انا 1000 ماكينة بالوحدة بالوحده، حط و installer، حط و installer، حط و installer؟ Non، لازم فما عندي حاجة centralisée، حاجة centralisée. مثلا في ال parc اللي عندي، مثلا عندي بنك par exemple، ال siège نتاعي في محمد الخامس par exemple، والبنك عندي agence في تطاوين. السيد اللي بتاع تطاوين حط flash، ال flash هذاك فيها autorun، ال autorun ي pointer على exécutable ولا VBS واحد اخر، تلات بعضها الدنيا. Donc منين باش نعرف انا قاعد في اخر دنيا، هو قاعد في اخر دنيا؟ ما نجمش نعرف. لهنا يجي ال rôle نتاع l'antivirus اللي باش نحطه في ال société نتاعي. En fait لهنا فما des notifications زاد تجيني، le fait انه حط هو الفلاش من غير انا ما نعرف. اول حاجة ساعة لازم يكون مسكر عليه ال flash، est-ce que عنده الحق باش يحط فلاش ولا ما عندوش الحق باش يحط flash؟ و les flashs اللي باش نمدهم له، ما يلزموش يمد له des flashs كي يجيب فلاش من عندك وحط. Non، لازم نعطيه فلاش من عندي انا الساعه، ونكون ماخذ l'ID نتاع الفلاش وزايده في ال Kaspersky Security Center هذا، باش يولي un périphérique de confiance. Le fait يحطوا عنده يقرا، وبعد ما يحطوا عنده لازم يسكانيه، و le fait انه يسكانيه رجع intrusion ولا فيه حاجه، يخرج السيد هذاك الساعة من ال réseau باش ما تعرفش شنو ينجم يصير، ويبعث لي notification على ال mail اللي عندي. هو انا عندي مثلا serveur de mailing Exchange في ال société نتاعي، مثلا يجيني يقول لي راهو Kaspersky بعث notification، يقول لي راهو PC فلان الفلاني بال adresse IP فلان الفلانيه، راهو هاو حتى intrusion، هاو جي وهاو جي وهاو جي. Sur place انت تكلموا تقول له ايش عملت معناها، وتاخذ لي كيما نقولوا اللي اسمك تعملها. Donc انا باش ما نبقاش ندور على الماكينة على الماكينة بالماكينه بالماكينه باش ندور، خاطر كان باش نستني ال Kaspersky Internet Security وحده هذاك اللي عند العباد الكل، ال licence نتاعو 28000، ندور نساليه على 2000 ماكينة ولا 1000 ماكينه، اي سامحني، ومن بعد ضرب في فيروس في poste في اخر الدنيا، مش نعرف انا. باش نبقى ندور زيد كما قلت انا تو قاعد نعاود فيها برشا، باش نبقى ندور بالواحد بالواحد، لا، انا je suis capable donc باش نعمل des tâches، نعمل des tasks. Donc task الاولاني مثلا نحط نستالي فيه l'agent، ال task الثاني نستالي فيه ال Kaspersky نتاعي، ال endpoint نتاعي، وكلهم ils seront contrôlés. كي نحل انا ال console ونقرا ال console نتاعي نفهم كل شيء. فما برشا حكايات باش تبان المرة الاولى مانيش واضحة برشا برشا، bizarre، فما حكايات sombres شويه، ما يسالش، durant ال formation هذه كلها ان شاء الله باش نشوفوا les détails الكل، وان شاء الله ما نخرج من ال formation هذه تكون capable حتى تمشي direct من غير ما تعمل formation، ولو ان هي صعيبة شوية الحكايه، خاطر Kaspersky il exige باش تعدي ال certif نتاعها لازم تعمل formation عندهم معناها، mais على الاقل تكون عندك idée، عندك حتى اذا كان عندك Kaspersky في الخدمة نتاعك تنجم ت gérer تخدم عليه، معناها تعرف كيفاش. لاني زاد حكيت ال mise à jour، حكيت ال mise à jour، انا مثلا عندي ما عرفتش 500 ماكينه، 500 ماكينة ولا 500 poste، donc باش ندور نعملهم بالواحد بالواحد، انا ندور عليهم mise à jour معناها كل نهارين. تخيل انا كيما ناخذ نفس l'exemple تاع البنك، عندي des agences في تونس، في سوسه، في نابل، في ما نعرفش انا في جرجيس، في تطاوين، ندور عليهم كل نهارين، كل مرة في بلاصه، ايش قاعد تعمل يا معلم؟ ولا قاعد نعطي mise à jour؟ C'est ما يجيش معناها، ماهيش logique الحكاية. Donc لهنا بدات الحكاية نتاع l'implémentation نتاع une console unifiée. Donc console موجوده، donc اللي هو ال Kaspersky Security Center، ننستاليه على Windows Server، quel que soit Windows Server. Bon، كي قلت quel que soit Windows Server، مش ننستاليه على 2003، donc 2008 R2 acceptable، 2012، 2016، Windows Server 2012، Windows Server 2016. Donc تنستالي ال console هذيا، ومن عندك من غادي تبدا تمبليمونتي في les agents نتاعك، تمبليمونتي في les endpoints نتاعك، تبدا تحط في les policies نتاعك وتحط في les tasks نتاعك و les backups واحد، وتعمل حتى une autre console تحطهم en mode master slave، باش كان تحت ال console هذه تاخذ ال console الاخرى عليها relief. Non، خلينا نمشي واحدة واحده. Donc قلت les leaders شكون اللي قاعدين يستعملوا في ال Kaspersky؟ Donc فما IBM، فما مايكروسوفت، فما D-Link، فما Juniper. Donc le TM Juniper، en fait ال module de sécurité نتاع Juniper، l'antivirus نتاعو c'est يخدم بال Kaspersky. Donc حتى كي تمبليمونتي العباد اللي خدمت على Juniper SRX، donc تعرف اللي هو يخدم على ال Kaspersky. Donc عندك ال HP زاد، Cisco زاد، Check Point، le TM Check Point زاد نفس الحكاية يخدم على Kaspersky. Donc لهنا هذوما les modules تاع الجارتنر كيما قلنا. Donc ديما Kaspersky parmi les leaders، que ce soit كان في الجارتنر ولا في Forrester ولا في ال IDC، ديما هو parmi leaders، ديما قاعد يتباع من اكثر les produits. نحب نحكي على les gammes تاع Kaspersky. Kaspersky en fait فما ثلاثه، فما اربعه، هما ولاو ثلاثه، فما واحدة ما عادش موجوده، mais خلينا نحكي على اربعه. فما. كي باش تشري انت Kaspersky يقول لك فما ال Kaspersky Security Core، فما ال Select، فما ال Advanced، فما ال Total. ال Core en fait تلقى فيه un antivirus و un pare-feu firewall، PC firewall، و un IDE، système détection d'intrusion هكا. مثلا كان تحب تشري Select تلقى فيه bien sûr اللي كنت تحكي عليهم انا توا، ال pare-feu وال IDS و l'anti-malware، mais يعمل ce qu'on appelle contrôle applicatif، contrôle de périphériques، les flashs، les cartes mémoire، les cartes à puce et cetera، contrôle web، يفلتري لك les sites web. نقول له انا par exemple filtrer les sites YouTube، filtrer les sites Facebook، filtrer les sites de jeux تاع Candy Crush et cetera، فلتريهم. donc عندك يعمل لي aussi protection تاع les serveurs نتاعي، خاطر فما كيما باش نشوفوا بعد فما نوعين تاع des protections: فما protection dédiée les endpoints، فما protection dédiée ce qu'on appelle les serveurs، فما حتى sécurité mobile. donc لهنا انا عندي تابلت، عندي parc تاعي، ما نعرفش انا par exemple فما des devices موجودين عندي، مثلا الناس يديفلوبيو على des tablettes ولا يديفلوبيو على des iPhone ولا يديفلوبيو على des iPad. يعني فما module كامل اسمه ال MDM، mobile device management، هذا هو اللي لي بالحكاية هذه الكل. donc ال Advanced نطلع الفوق ونستعمل ce qu'on appelle le chiffrement، نجم نشفري les PC نتاعي باش en cas où تسرقوا ولا حاجة نجم نجيبهم. donc عندي ال correctif، gestion de correctif و gestion de vulnérabilité كيما قلت. عندي ce qu'on appelle ال NAC، network admissions. ال NAC en fait كان نحكي عليه rapidement، NAC شنو؟ NAC en fait انا عندي نحط ce qu'on appelle des profilers. مثلا انا عندي قبل كانوا فما les PC fixes، حتى واحد ما تلقاه في الخدمة par exemple يروح PC معاه للدار، ولا ثم PC portable ولا ثم كذا، سيد PC portable معاه فلاش في الدار، عطاه لولده ما نعرفش شنو، حط فيروس جاي كل بطر ال carte réseau عندي وبروباجيت لي الدنيا وعمل لي برشا l'intrusion propagée وعمل لي برشا مشاكل. en fait ال NAC شنو يعمل؟ وقت اللي السيد يبلاغي ال câble ال réseau باش يدخل على ال réseau نتاعي، ال NAC يبدا يخدم في الخدمة نتاعو، يبدا يتفقد، يشوف l'antivirus نتاعو à jour ولا مش à jour، ال système نتاعو هابطين عليه les derniers updates ولا لا، قاعد implémenter les correctifs اللي لازمين ولا لا، les vulnérabilités مسكرهم ولا مش مسكرهم. donc ويحط un rang، يقول والله السيد هذا يستحق يدخل ال réseau نتاعي، donc يستحق، ما فماش حتى criticité في le fait انه يكون على réseau نتاعي. لا، فما واحد اخر يحل par exemple يضرب يلقى les autoruns يحوس، ويضرب يلقى les fichiers VBS مقاتلين ال PC يضرب. donc يقول لك par défaut سيدي ما يدخلش على ال réseau نتاعك، le fait انه يدخل على ال réseau نتاعك باش يعمل كارثة في ال réseau نتاعك لهنا. donc هذايا ال NAC نجم تمبليمونتيه هذايا خاطر مع ال Kaspersky. donc NAC de Cisco، هي Kaspersky تخدم مع Cisco في الحكاية هذه. donc وقت تجي تنستالي انت Kaspersky، donc يقول لك تحب ننستالي لك مع ال NAC de Cisco، انت تقول له ايه ولا لا، وتمبليمونتي ال NAC تاعك. والا تحب تجيب عندك انت par exemple appliance شاري من عند Cisco Network Admissions، donc تكوبلي مع serveur Kaspersky نتاعك. donc فما اقوى mode اللي هو ال Total، donc اللي هو تنجم تعمل فيه sécuriser به les messageries نتاعك. كان عندي انا لوتوس ولا كان عندي Exchange ولا كان عندي je sais pas quoi، n'importe، Postfix ولا اي serveur de mailing واحد اخر عندي، نجم نعمل comme étant un gateway web باش ياناليزي لي donc les serveurs web نتاعي. كان عندي un serveur web par exemple contre مثلا ياناليزي لي contre les injections SQL، contre les XSS، les reflected، les stored XSS، باش ياناليزي لي contre les remote file handlers، donc tout ce qui upload ولا حاجة ياناليزي لي. donc tout ce qui يخدم اكثر على tout ce qui web، broken page، donc et cetera، نحطو comme étant une passerelle web. عندي فما ال serveur de collaboration، par exemple نجم عندي Kaspersky يسيكوريزي لي SharePoint نتاعي. انا عندي des portails SharePoint في ال société، donc Kaspersky ينجم يعمل لهم sécurité نتاعهم. ينجم زاد Kaspersky يخدم على tout ce qui virtualisation باش نحكي عليها. donc بالحق produit طيارة على الاخر على الاخر. donc لهنا كيما كنت نحكي، par exemple انا عندي هذا ال siège نتاعي، donc نجي لهنا ننستالي Kaspersky Security Center. donc مع عندي مثلا par exemple des sites، برشا des sites، مثلا عندي site par exemple ما نعرفش انا لهنا في بلاصة اخرى ماهيش حتى في تونس جملة معناها. donc نجم ننستالي ce qu'on appelle une console secondaire، ونجم ال console secondaire نخدم عليها من هنا direct ولا نجوتيها حتى لهنا. معناها كيفاش نجم نحكي par exemple هكا، كي نجم نزيد نوضح اكثر، par exemple انا عندي مثلا هذايا ال site نتاعي في تونس، وهذايا par exemple site في بلاصة اخرى، c'est X مثلا البلاصه. donc هنا انا عندي ال Kaspersky Security Center نتاعي، هذه ال console نتاعي. جي انا لهنا مثلا عنده des postes، هو جي نستالي له un serveur secondaire. serveur secondaire هذا من هنا هذوما يكونيكتيو على serveur secondaire هذايا، وهو en même temps يكونيكتي على ال console هذه. donc هنا يسمى Kaspersky donc Security S Center. donc هذايا من هنا. يكونكتي directement على ce qu'on appelle ال cloud تاع ال Kaspersky باش يهبط les mises à jour، نسميوه ال Kaspersky Security Network. Donc لهنا اي mise à jour جديده، ransomware هبط، فيروس جديد هبط كذا، donc يهبط ال mise à jour من هنا ويجيبها لل Kaspersky Security Center. مثلا انا عندي كيما قلت هنا des agences باش يبقاو اللي هذا مثلا هنا وراه 50 PC، مثلا هذايا وراه 100 PC، هذايا وراه 20 PC. Est-ce que باش نخليهم الكل هذوما يخرجوا للانترنت يجيبوا les mises à jour نتاعهم؟ هكاك عاد ال bandwidth نتاعي راح يدك، حتى ما عاد ينجم يخدم. Non، فما une console secondaire تعمل une tâche في وقت bien déterminé وتقول لل console secondaire نتاعك هذه امشي لل serveur principal نتاعي، جيب منه les mises à jour، خاطر ال mise à jour انا هبطها لهنا. و généralement ديما ال mise à jour تهبط لهنا في dossier partagé ديما اسمه KR share. Donc تقول له من هنا انت في ال configuration تاع ال console secondaire، تقول له امشي لل Kaspersky Security Center، جيب لي منه les mises à jour وهبطها، عديها لي انا. Donc ال Kaspersky، donc ال secondaire هذيا، donc جاوها les mises à jour، donc طيشها هي توا les postes، مش اي poste على كيف يحك راسه يخرج الانترنت يجيب لي mise à jour نتاعو والا ينقز لي في اي وقت. معناها à part حتى خروج للانترنت، لهنا انا عندي MPLS من هنا، اي ذوما مثلا 100 ماكينة و50 و60 وما نعرفش قداش، كلهم يخرجوا في نفس الوقت على ال ligne MPLS نتاعي ويجيبوا. ما اذا يبدا عندي serveur 200 من هنا يخدم ولا حاجه، ما يبلعت الدنيا الكل. Non، لهنا لازم الحكاية تكون منظمة اكثر. وبالحق Kaspersky روعه في les tâches، donc تجيري les tâches façon طيارة على الاخر، طيارة على الاخر، يعني ما نجم نقول كان طيارة بالحق. Donc لهنا نحط console secondaire زاد، ولهنا نحط console secondaire، وهما كلهم يكونكتيو على ال Kaspersky Security Center نتاعي في ال siège نتاعي، يجيبوا منه les mises à jour في وقت bien déterminé، يكون مثلا 10 نتاع الليل، نص الليل، ولا الساعة نتاع الليل، 4 نتاع الليل، وقت الناس الكل في ديارها، ما فيهاش حتى حد يخدم. Donc ويجيبها لهنا، وانا لهنا من بعد comme console secondaire نطيش les mises à jour للماكينات الكل. والا فما donc Kaspersky عملت حكاية اخرى زاد، اش قالت؟ Donc قالت لك، Kaspersky زاد اش قالت؟ قالت لك à part انه كون فما console secondaire، خاطر انا عندي console principale عندها une base de données نتاعها، صحيح تكونكتي معاها console secondaire، mais console secondaire عندها une base de données نتاعها زاد، و console secondaire ثاني عندها une base de données نتاعها، وهذه base de données هم كل les bases de données. كيما تعرفوا les bases de données في Kaspersky propose عليك l'SQL 2008، SQL Express 2008. لهنا مثلا كثروا les bases de données، ماني نحب نعمل انا par exemple حاجة distribuée، base de données واحدة فيها. لهنا يخمموا برشا، واش عملوا؟ عملوا ce qu'on appelle des serveurs virtuels. نفس الحكايه، un serveur virtuel يخدم نفس ال rôle نتاع un serveur secondaire، mais ال base unifiée كلها، ما عندهمش base، يعني ما فماش حتى base، ما فماش حتى base، ما عنده حتى base. C'est un serveur باش يجيري les mises à jour وباش يجيري ال scan، هذاك هو ال rôle نتاعو، mais ال base راهي unifiée عندي انا لهنا، متهني عليها، امورها مريقله. Désolé بالحق دخلت راني في les détails، كي نبدا نحكي من راسي هكاك ماذا بيا ديما عندي قدامي حكاية ما نهربش عليها. باهي، juste كيما قلت لان هذايا ال Kaspersky Security Center نتاعي، هذوما les consoles secondaires نتاعي، نجم نجي من هنا نقول له هاو خذ ال mise à jour نتاعك من ال Kaspersky Security Center باش ما تبقاش تخرج الانترنت. وهذا زاد نفس الحكايه، يخرج هو الانترنت. عندي ce qu'on appelle un agent ولا زيد نحكي عليها توا، نحكي عليها في وقتها. لان ال Kaspersky Security Center شنو يوفر لي؟ En fait قال لك هنا يوفر لي une console de supervision، voilà، صحيح، يوفر لي une console de supervision. عندي deux types de consoles، عندي console MMC وعندي console web. Personnellement نحب نخدم ديما بال MMC. ال web الحقيقة مازالت ماهيش assez développée كيما نحبها انا. نجم غير يقول لا، نحب نخدم كان بال console web، كل واحد libre يخدم بال. Donc ال console de supervision هذه شنو توفر لي؟ En fait توفر لي des statistiques en temps réel، تعطيني تقول لي مثلا راك عندك déploiement على 1000 ماكينه، راهو par exemple ال rapport راهو اكثر des attaques، اكثر الماكينات اللي قاعدين يجيبوا لك les attaques، اكثر les users اللي قاعدين يجيبوا لك les attaques. تعطيك statistiques كامل و des rapports وتبعث لك les notifications. اي تنفيسه في ال réseau واحد حتى فلاش اخر الدنيا تبعث لك notification، تقول لك راهو فيها plaque flash. Donc عندي لهنا une console d'inventaire، surtout اللاعب اللي يخدموا في ال parc، على خاطر عندي انا agent باش يدور لي في ال réseau، باش يجيب لي l'inventaire كل ماكينه، ال logiciel اللي installé عليها، ندخل les bases de registre تاع كل ماكينه، يجيب لي ال logiciel اللي installé عليها وال matériel نتاعها، هذه ال RAM نتاعها قداش، هذه ال système نتاعها قداش، هذه installé عليها tel software، et cetera et cetera et cetera، هذه راهي physique، هذه راهي virtuelle. Donc هذه نسميها ال console d'inventaire. Donc حكينا على ال console de supervision، console d'inventaire، وعندي ال console de gestion de risque. console de gestion de risque en fait كيما من اسمها ظاهر risque، حاجة تخوف معناها. فيها ال correctifs de Microsoft، كيما قلت نجم Kaspersky Security Center نتاعو تخليه يخدم وحده، يجيب لك هو les correctifs اللي يصلحهم له، ولا تكوبليه مع ال WSUS. العباد اللي عندها CSA واللي خدمت مايكروسوفت فيش قاعد نحكي. donc تنجم تكوبليه مع WSUS نتاعك ويخدم لك en parallèle هو وال WSUS، كيما يعني قال correctif Microsoft ولا correctif Microsoft plus éditeur tiers. هنا عندي console de sécurité، هنا عندي des stratégies de sécurité نجم نامبليمونتيهم. les stratégies de sécurité نجم نعمل انا un antivirus fichier ياناليزي لي les fichiers نتاعي، نجم نعمل un antivirus courrier باش ياناليزي لي ال courrier نتاعي، نجم نعمل antivirus chat باش ياناليزي لي tout ce qui MSN و ICQ، Cisco Jabber، et cetera. donc نجم ناناليزي tout ce qui mobile على les ATP de mobile. فما optimisation des analyses كيما كنا نحكي عليها تو. فما ال console de gestion à distance كيما حكيت قبيله، فما administration à travers internet و prise de main à distance بال console secondaire. Donc, فما des agents de relais هذوما un peu avancés و limitation de trafic، وهذوما c'est un peu avancé، نحكيو عليهم القدام شوية خاطر مازلنا في ال partie intro. فما ال console déploiement اللي منها هي باش نانستالي، par exemple انا عندي مثلا Notepad++ مثلا نحب نستالي لل parc الكل، باش نبقى ندور عليهم بالواحد بالواحد؟ non، عندي ال console déploiement في Kaspersky هذه هي اللي تنستالي لي. مثلا نحب ديزانستالي un outil، par exemple انا كنت نخدم ب un antivirus اسمه Sophos قبل، لا نحب نفور Sophos، نحب نانستالي Kaspersky في بلاصه، باش نبقى ندور على 1000 ماكينة نانستالي لهم في Sophos؟ نعمل une tâche désinstallation وهي اللي ديزانستالي لي logiciel هذا، خاطر كيما تعرفوا deux antivirus يخدموا مع بعض ينجموا يضربوا لي ال kernel تاع ال système تاعي، ال système تاعي يطيح معناها. هذه console web كيما اللي حكيت لكم عليها تو. Donc console riche web 2.0 فيها tout ce qui contrôle d'état de sécurité، تنجم هي ترى l'état de protection en temps réel نتاعك، تنجم تجري منها les applicatifs، تخرج لك les rapports، donc تعطيك حتى l'état de mise à jour، هذا صار له mise à jour، هذا ما صارلوش mise à jour. تنجم bon تخدم بها الحقيقة كل شيء كل شيء. انا juste عاملها كان les rapports، معناها نحب تخدم لي كان les rapports، mais تخدم تعطيك les applicatifs، donc باهيه ماهيش خايبه. donc لهنا ال protection كيما قلنا c'est tout ce qui Windows، Linux و Mac وحتى tout ce qui mobile. donc انا نحب نحكي على ال endpoint، شنو يوفر لي ال Kaspersky؟ donc كيما قلت technologie anti-malware، يوفر لي un firewall. مثلا نحب انا certains PC برك يتحل عليهم ال bureau à distance ال RDP، و certains PC اخرين مسكرين ال RDP. علاش يحلوا في ال RDP وينجموا يعملوا les failles وينجموا واحد يكسبلوتيها لي؟ كيما تعرفوا les failles RDP MS 120 ولا غيرها، donc les failles في ال RDP موجودين برشا برشا. donc ال firewall هذايا هو اللي باش يعمل لي الحكاية هذه. فما détection d'intrusion، اي واحد حب حد حل Nmap ويحب ياناليزي ولا يحب حاجه، donc يجيب لي ال rapport ويحبس وكل شيء. فما ال contrôle de contenu web، مثلا اي واحد حل par exemple ال page Google، هما يسميوها يعمل filtrage web والا يعمل ce qu'on appelle safe search. par exemple واحد حل page Google وكتب كلمة بورنو ولا كتب كلمة ISIS، داعش، donc par défaut direct تتسكر الحكاية وباش تجيب لك les logs نتاعو باش قاعد يعمل. عندي analyse des vulnérabilités، فما chiffrement des données، فما Kaspersky Security Center اللي هو security network اللي هو ال cloud، فما gestion contrôle de périphériques. كيما قلت contrôle de périphériques نكونترولي بيهم généralement ديما les flashs، خاطر راهو ديما اللي شفته انا اكثر زوز يسببوا لي ديما المشاكل ويجيبوا لي les virus هما que ce soit كانوا les flashs ولا ال mailing. donc ال contrôle de périphériques ديما de préférence ماذا بيك عندك des périphériques de confiance تاعك تحطهم عندك، مع sinon سكر les flashs الكل. فما système autre هذايا analyse heuristique وهاو جاي باش نحكي عليه توا. فما ال contrôle applicatif. انا par exemple علاش يخدم؟ par exemple في ال cas مثلا عندي انا université، مثلا نجي نحل ال PC نلقى ال Chrome وال Explorer وال Opera وال Firefox وما نعرف شنو عليه، هذوما الكل ما هو navigateur واحد. donc je bloque tous les navigateurs ونوتوريزي navigateur واحد. مثلا واحد ما نعرفش ما نحبش يستعمل Skype في وسط ال société، donc l'application Skype نبلوكيها، le fait انه double clic على Skype donc ما تتحلوش ويجيك notification اللي كنتي. هذا bon parmi les moyens اللي يوفرهم ال Kaspersky. خليني نحكي شوية في les menaces. donc كيما قلت il détecte tous les types نتاع les intrusions، que ce soit كانت فيروس ولا worms ولا des rootkits. donc les rootkits هما اللي واحد اتاكاني وباش ما يخسرنيش، معناها كيما نقولوا خاطر le fait اني شلقت مثلا que ce soit بال trojan اللي حطه في وسط الماكينة ولا بال faille اللي حطتها، le fait اني نعمل لها upgrade ولا نصلحها ولا نرقعها، donc باش يخرج وما عادش نجم. donc شو يعمل؟ ce qu'on appelle des rootkits. كيما قلت يعمل لي ce qu'on appelle des rootkits، يخدم يحل des autres portes et cetera et cetera، باش le fait اني كان نجمت نسكر عليه ال faille ينجم هو يدخل من ال rootkits اللي حطه. فما les trojans، les backdoors، les spyware، les adwares. les messages publicitaires اللي تفددوا، فما ce qu'on appelle les riskware زاد. Donc هنا يناليزي لي aussi tout ce qui est flux mailing، HTTP زاد، mailing، IMAP، POP، SMTP، les messageries instantanées كيما كنت نحكي توا، MSN، IRC، bon IRC خديم شوي. Donc لهنا زاد عندي ce qu'on appelle، هذا هو ال ransomware. ال ransomware هو en fait شنو هي؟ باش ما نبقاش نحكي برشا برشا بال les mots techniques، ransomware هو عبارة عن intrusion تضرب لك الماكينة نتاعك، donc تتسكر لك الماكينة نتاعك، السيد هذا يشفري لك les données نتاعك، les fichiers نتاعك. مثلا لهنا فما هذايا ransomware CTB-Locker، donc مثلا تجي les fichiers Word مثلا نتاعك ولا fichier Excel ولا fichier، تلقى ديما l'extension نتاعهم lockers. تحب تحل، تعمل قد ما تنجم تبربش شيء، هو الوحيد على خاطر عنده ال clé نتاعو، هو الوحيد اللي نجم يعطيك ال clé هذاك باش يديشيفري لك. باش يقول لك اعطيني فلوس تعطيك ال clé، وكل يعطيك هنا مده كما قاعدين نشوف، اذا كنت تفوت المدة هذيك الفلوس يزيدوا. Donc genre نتاع ابتزاز يسميوه. Donc هذايا ال ransomware. Kaspersky لهنا لقات حل لل ransomware، وانا جربت الحقيقة على Zepto، معناها حبسوا، جربت على des ransomware اخرين، donc حبتهم. Donc لان ايش يقول لك؟ يقول لك نعمل لك analyse comportementale، هو ال system watcher نتاعو via la technologie BSS، Behaviour Stream Signature. Donc لهنا شنو يعمل؟ En fait عنده يحط لك اول حاجة الساعة تقول نحط des données protégées، يعني données protégées تحط des risques عليهم. تقول مثلا le fait انه واحد حب مثلا les données protégées étoile .docx، اي واحد حب يبربش les .docx ولا حاجة bloquer، ما تخليهوش يخدم. الساعة هذيك اول حاجه. ثاني حاجه، en se basant على system watcher، system watcher يبدا يدور في ال réseau نتاعك ويرى comportement bizarre، هو ال ransomware يدخل باش يشيفري في les données. Donc المرة الاولى باش يخليه يشيفري اول fichier، mais قبل ما يبدا يشيفري الساعة ياخذ backup les fichiers Kaspersky. Donc عندك par défaut هذه يعملها، يعمل backup les fichiers هذاكم، ومن بعد يخليه يعمل اللي يحب عليه هو. شنو تحب تشيفري؟ تحب تشيفري ال Word، شيفري على روحك، تحب تشيفري ال PowerPoint، شيفري، بربش، اعمل قد اللي تحب انت. OK، توا l'intrusion ضربت، انت كان تراها en temps réel، ترى في les fichiers Word نتاعك ولا .lockers مثلا تسكروا، تقول ça y est كلات بعضها الدنيا. لا، عنده ce qu'on appelle contrôle des privilèges des applications ويرى les classifications نتاعو. Donc يقول لك بالحق هذه intrusion، donc طلع لك ال notification يقول لك روبيريها. كيفاش باش تروبيريها انت هما تشيفريها؟ Ça y est، خاطر هو اول ما عمل لك ال backup هذيك وقتها يعمل لك restauration des données chiffrées grâce à des copies effectuées lors de détection d'un comportement suspect. كيما قلت، اول ما يرى ال comportement suspect اول حاجة يعملها ياخذ backup ومن بعد يخليه يشفري على روحه، شيفري اللي تحب انت، شيفر les données وكل شيء. مش في باله سيد اللي l'intrusion ça y est ضربت، non. من بعد يطلع لك message de notification Kaspersky يقول لك رد بالك راهو فما ransomware ضربك وشيفر لك les données، راني ريتو، راني les données نتاعك ريتهم لك backup، ما تخافش عليهم. Repérer، كان تحب تعمل repérer تقول له، يطلع لك message يقول لك repérer et redémarrer، donc تعمل repérage et redémarrage، donc ترجع تلقى les fichiers نتاعك ما صار لهم شيء. بالحق حل روعه surtout les ransomware. Donc لهنا technologie AOP، كيما قلت technologie de prévention de l'exploitation de failles، surtout العباد اللي تستعمل برشا ال Acrobat وال Java راهم كارثة فيهم هذاك، des failles énormes، معناها failles برشا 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 des failles. Donc لهنا Kaspersky لهنا هو اللي باش ياخذ les failles هذوما باش يسكرهم en se basant على technologie l'AOP. في وسط التكنولوجيا AOP فما اخرى technologie، sous-technologie منها هي طالعه هي ال ASLR، donc ال address space layout randomization، هي اللي تخدم en collaboration مع technologie AOP، باش واحد يجي كيما نقولوا حل Metasploit وماشي في باله باش يعمل exploit وكذا ويحط use exploit كذا كذا و set LPORT و RHOST وما نعرفش ويحب يكسبلويتي ال faille هذيك، non، ال technologie AOP اللي في وسط Kaspersky تحب تقول له لا، ما تنجمش تكسبلويتي. لهنا كيما قلنا l'impact faible باش تكون على ال système. علاش impact؟ كيما ترى liste des processus هاهم les applications de confiance قاعد يرى فيهم ويعسلك عليهم. هنا مثلا impact faible على وقت l'analyse، علاش؟ على خاطر يستعمل technologie ال iChecker ولا ال iSwift اللي حكيت عليه، optimisation d'analyse de fichiers. فما puisque هو كما حكيت لكم اول ما بدينا قلنا راهو تخدم مع Microsoft، و donc Microsoft donc عملت 300 règles d'exclusion. فما des fichiers اناليزي فيهم le fait ما يتضربوش. ما نعرفش، نعطيكم exemple نتاع des fichiers CAB ولا des fichiers NTM ولا des fichiers كذا، هذوما des fichiers حتى كان تخلي فيهم الفيروس ما عنده ما يعمل لهم، ما يضربوش. Des fichiers binaires، bon le fichier binaire قاعدين يضربوا، قليل les virus اللي يضربوا. Donc كان باش تبقى ناناليزي فيهم تلقاه fichier taille نتاعو ما نعرفش قداش من ميجا ولا قداش من جيجا ولا ناناليزي، وهو ما عندوش حتى impact en fait حتى كان لهنا. Donc Kaspersky عطات 300 règles d'exclusion prédéfinies، قالت لك de recommandation de Microsoft، de Kaspersky، هذوما ما يقربهمش باش يخفف لك. Donc في l'analyse applications de confiance métier، donc مثلا لهنا باش. يوفر لك productivité élevée، عنده analyse intelligente. Analyse intelligente، تعرف شنو analyser، تعرف شنو تخلي. كيما قلت، analyse planifiée sur une activité، كيما قلنا وقت l'écran de veille و session utilisateur verrouillée، وقت السيد ندرا فاش يعمل. Donc انا analyser، فما ال wake on LAN، نلقاو PC مع ال4 نتاع الليل مثلا ي analyser ويعاود يرجع مرة اخرى يتسكر. هذايا ce qu'on appelle l'analyse، les modules d'analyse خفت برشا par rapport قبل. ثم ال contrôle des applicatifs، هل les applications هذم، هل les jeux، هل الواحد هذم الكل. Donc نجم نسكر par catégorie، فما نحط des applications في les whitelisting، des applications في ال blacklisting. مثلا نجي نقول ما عرفتش واحد تلقى عنده تلقى عنده Office 2003، ومثلا تلقى عنده Word 2003 و Excel 2007 و Access 2012 و Outlook 2007، يعني هذه الكل. Donc نعمل politique كاملة باش l'homogénéité هذه في les applications اللي تسبب المشاكل تسبب، donc نتجنبها. نجم ن filtrer اي application عندي، soit application بيتي انا عاملها والا application ماخذها، donc نجم نسكرها. Filtrage de contenu، كما قلت، filtrage trafic web indépendant de type de trafic، فما filtrage de contenu، فما les images، les archives، et cetera، blocage par catégorie بال URL، ولا نحط حتى mot clé، le fait انه كبت ال mot clé هذاك ي bloquer كل شيء. Donc ديما مثلا انا جيت قلت الفيسبوك bloquer، باش ن bloquer الفيسبوك، donc يجي السيد يحط www.facebook.com وانا عامل له policy تقول الفيسبوك هذا صار bloqué، donc يتعدل ال cloud يتاكد الفيسبوك bloqué، donc يسكر لك ال catégorie تاع les réseaux sociaux، donc الفيسبوك يولي ما عادش يمشي. Donc les contrôles applicatifs، كما قلت، تسكر les flashs، تسكر مثلا هالتليفونات اللي يجيب ي charger تليفونه في الخدمة ولا كذا، تسكر les flashs، تسكر les iPods، تسكر les imprimantes، والا تنجم تعمل contrôle par device ID. مثلا نجي انا نقول والله l'imprimante اللي نطلع ال ID نتاعها مثلا 1 2 3، نقول ال device اللي عنده ال ID نتاعو 1 2 3 هذايا autorisé، خليه يستعمل. Donc ال flash مثلا هذايا مش نتاعي انا، ال ID نتاعو مثلا 3 5 7، وانا عندي فلاش مثلا ال ID نتاعو زاد par exemple 6 7 8 9، نجي نقول les USB، ال disque amovible اللي ال ID نتاعو 7 8 9 ما يسالش، خليه يدور في ال réseau نتاعي. اي واحد à part ال ID هذايا سكر. نجم حتى نعمل planification، نقول les flashs يتحلوا من الوقت هذا للوقت هذا، sinon بعد يتسكروا. Donc بالحق très très riche. نبقى نحكي على ال chiffrement، معناها نبقى نحكي لغدوه و les options مازالوا ما يوفيوش. يعني كما قلت، هذا ال endpoint باش ت installer انت على الماكينة نتاع كل utilisateur en se basant على Kaspersky Security Center bien sûr. لهنا ينجم يمشي على Windows 8، Windows 10، Windows 7، XP زاد مازال ي supporter ال XP. Donc هذايا كما قلت les endpoints للماكينات، علاش antivirus fichier، antivirus courrier، antivirus internet، antivirus chat. وهذايا les serveurs، انا عندي serveur fichier مثلا، serveur de fichiers، serveur de fichiers قايم، نحط في antivirus courrier، علاش؟ هو Exchange ولا par exemple antivirus internet باش ن analyser انا par exemple عندي serveur ما نعرفش. Donc هنا هذا les serveurs، serveur اللي تلقى فيه يعني يدير لك ال fichier نتاعو في pare-feu، يتعدى ما يتعداش، في prévention contre les intrusions، اللي حبيت ت mapper عليه ولا حبيت ت exploiter ولا حبيت تدخل على ال serveur هذاك. لهنا كما قلنا هذوما les modules de sécurité اللي عندي: antivirus fichier، courrier، désinfection bien sûr avancée، يعني عندي ال pare-feu عندي. لهنا اللي موجودين في les postes de travail، donc كلهم la plupart موجودين في les postes de travail. فما مثلا ما نعرفش antivirus internet كيما قلت قبيلة ولا antivirus messagerie instantanée. صحيح انا عندي مثلا نجم نجي نلقى par exemple في serveur Skype باش نسكر عليه انا ال messagerie instantanée، ولا نلقى عليه par exemple ال IRC ولا ICQ ولا ما نعرفش، ما نجمش. Donc فما زاد ال Kaspersky Linux، donc باش ي sécuriser لي donc Linux ب les différentes interfaces تاعو، que ce soit KDE ولا que ce soit GNOME. فما لل Mac، donc فما ال mobile device management اللي حكيت عليها. Donc كما قلت supporter في verrouillage automatique، ce qui est effacement de données في l'antivol، donc يسكر لي ال screen تاع التليفون نتاعي، l'effacement de données، localisation du smartphone، يعطيك longitude و latitude وهو فانا بلاصه، عملت surveillance de carte SIM، chiffrer لك les données باش ما يدخلهمش. Plus que هذا عنده فيه زاد فما فازة اخرى اللي هي كال bip هذيك، يقوم يسيح bip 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 bip، تسكر تليفون، التليفون يتسكر يقوم يسيح bip bip bip. Bon، في l'Europe اللي نتصورها تمشي، في تونس عندنا ما نتصورش كان باش تمشي، على خاطر هما في l'Europe مثلا اللي انه سي تليفون مسكر يراو فيه وقاعد bip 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 bip، دار هو سيرقه. لهنا في l'antivirus par exemple عندي protection temps réel، عندي analyse des applications، عندي un anti-spam، filtrage des calls، des SMS، et cetera. نجم نعمل حتى détection ce qu'on appelle، واحد حاب يعمل jailbreak على تليفون، حاب يراوت على تليفون ولا حكايه، ما نخلوش. donc عندي هذايا ال Kaspersky Security، نجم نجري زاد من Kaspersky Security Center في mobile. donc عندي un portail زاد نجم نجري بيه وندخل بيه على ال portail هذايا باش يجيني les notifications en cas où téléphone تسرق، يعطيك مثلا longitude و latitude par exemple. نجم تعمل presque بيه كل شيء، تنجم من هو تسوبريمي les données اللي في التليفون نتاعك en cas où صعيبة الحكاية باش تنجم ترجع تليفونك. عندك فيه des mails، عندك فيه حكاية qui sont un peu critiques، donc نجم تسكر بيه. تنجم تجري من ال portail هذايا aussi les licences نتاعك. لهنا فما ال Kaspersky، donc تحسوا dédié اكثر l'Android، يخدم اكثر مع l'Android، معناها يوفر لي les features الكل كيما قاعدين تراو، les features الكل disponibles كان على l'Android. على iOS فما protection internet و des conteneurs et cetera، Windows Phone presque شوية شويه. لهنا عندي protection de serveur de fichiers. Les serveurs de fichiers نتاعي زاد هما من اكثر les serveurs اللي نبارتاجي عليهم في les données، والعباد الكل يدخلوا لهم. مثل واحد انا عامل له DFS على serveur معين، donc هو دخل، هو فيروس ولا عنده worm ولا حكايه، دخل على الريبرتوار هذاك، والريبرتوار هذاك في réseau ويدخلوا معاه برشا، donc من عنده هو بروباجيت للريبرتوار هذاك، ومن الريبرتوار هذاك دخل واحد اخر هزها معاه. donc فما produit donc ce qu'on appelle Kaspersky Security Center for server، هو اللي يعمل لي هال sécurité هذه الكل. donc file server نتاع Linux زاده كما تعرفوا هنا في ال Windows système de fichiers، عندي un système de fichiers bien déterminé يخدم عليه، donc ياناليزي. فهمت شنو يقول لك؟ système de fichiers هذا هو نفسه، يعني يخدموا على Linux، يخدموا على Windows، واحد يخدم بالسامبا والاخر يخدم بال SMB، وكل حاجة وخدمتها. هنا donc CIFS يبروتيجي لي les NFS، network file system، يعمل لي des rapports، يعمل لي معناها des rapports personnalisés، ولا نجم حتى نخلق انا rapport خاص بيا انا، مش خاطر ساعات Kaspersky فيك des templates تقول لك امبليمونتيهم، لا ما نحبش نخدم ب les templates هذوك، donc نحب نعمل انا rapport selon قياسي انا، على les besoins نتاعي انا. انا عندي protection de messagerie électronique كيما قلت، نبروتيجي les pièces jointes، serveur نتاعي، العباد اللي خدمت على l'exchange، يبروتيجي tout ce qui mailbox، بروتيجي les rôles تاع ال hub، يبروتيجي لي tout ce qui ال CAS، client access service، communication معاهم et cetera. donc هنا كيما كنت نحكي زاد ينجم منه هو زاد نعمل protection tout ce qui DAG، database availability group، ولا نعمل analyse antivirus en temps réel. donc Lotus زاد كيما l'exchange، فما Lotus، Lotus زاد système de fichiers كيما l'exchange. لهنا زاد نجم كيما قلت نخدمو passerelle internet، نجم par exemple ال serveur ال Kaspersky نتاعي par exemple ناكسيدي نخدم بيه العباد en mode reverse TCP مثلا. نجم انا عندي مثلا ال OWA، ال Outlook web application، نحطها ورا ال Kaspersky ونعملها reverse proxy، باش الناس اللي من برا le fait انه يحط l'adresse نتاع مثلا mail point اسم société نتاعي ABC mail.abc.com، تتحلوا /OWA، تتحلوا ال OWA نتاعي. ال OWA نتاعي تحلت كيفاش؟ En mode reverse TCP، en se basant على شنو؟ en se basant على ال Kaspersky نتاعي، خاطر هو خدم ال mode gateway، خاطر هو ولا ال gateway. الحكاية هذه donc تعملها زاد TMG وال ISA server، mais ال ISA و TMG في بالي ما عادش سوبورتي. كما قلت زاد SharePoint، نجم سيكوريزي tout ce qui SharePoint نتاعي. لهنا زاد ينجم يوفر لي sécurité. فما شكون يقول لك le fait انك تامبليمونتي في ال virtualisation ما تنستاليش حتى antivirus، فما شكون يقول لك ما تامبليمونتي في ال virtualisation، انستالي اللي تحب، انستالي اللي تحب. لهنا لا، لا تنستالي اللي تحب ولا ما تنستاليش، ثم des produits dédiés لل sécurité نتاع ال virtualisation، سواء كان VMware، Citrix، Hyper-V اللي هو. Donc لهنا ثم Kaspersky شنو تعطينا؟ par exemple تعطينا ال protection sans agent. مثلا انا عندي لهنا مثلا نحكي لك انا على ال hypervisor نتاعي في الميكروسوفت، عندي ال Hyper-V مثلا طلع عليه 5 VM ات، ولا كي نبدا شاري data center Windows data center مثلا طلع عليه 6 VM، 6 VM مثلا، le fait اني لازم ننستالي على كل VM un agent ونحط، non، نجم و VMware نفس الحكايه. الكلام هذا راهو يمشي على Hyper-V، باش يمشي على ال XenServer تاع Citrix، ويمشي على ال ESXi تاع VMware. Donc راني شنو عندي؟ عندي une لهنا هذا ال VMware نتاعي مثلا، هذا ال ESXi نتاعي عليه des VM. Donc انا عندي VM تخدم tel rôle، telle feature et cetera. انا نجي هنا عندي une VM en format OVF، donc نمبورتيها، donc c'est une appliance virtuelle OVF. de sécurité. Donc c'est pas la peine نبقى ندور على كل ماكينة ننستالي في l'agent نتاعي اللي هو ينجم يرزن لي يعمل لي برشا مشاكل. هنا عندي une VM، ال VM هذه نحطها من هنا ثبت هي logiquement مع les autres VM، واي حاجة تتحط لهنا هذه تسمع بها وتاناليزيها وتجيب لي عليها un rapport. C'est كيما قال لك هنا في الواحد في ال définition، c'est une appliance virtuelle de sécurité par haute effectuée lors de l'analyse anti-malware. Efficacité: installée et opérationnelle en moins d'une heure، على خاطر كيما قلت لك حاضره OVF، juste déployer هكا هو وما nécessite pas démarrage، على خاطر تخيل انت عندك قداش من VM يدوروا من هنا وحط ال host نتاعك، تخيل تعمل له démarrage، معناها تخوف الحكاية هذه. Donc il n'y a pas de redémarrage ou passage au mode de maintenance nécessaire. Donc لهنا élimine شنو ربحتني ال consommation des ressources، على خاطر هنا باش نبدا نستالي agent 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 وما نعرفش. لهنا قالت لك l'augmentation de temps de latence au démarrage، على خاطر l'agent باش يتحط في ال démarrage، donc يولي كل ما يلانسي اي VM donc باش يتحط في ال démarrage. لهنا عندي l'analyse les mises à jour. Donc لهنا هي قال لك كانك تحكي على VMware، VMware عندك basé على ال VMware vShield Endpoint وال vCloud Security. Donc لهنا كان نجي نشوف هذايا ال serveur physique نتاعي، donc نرجع هكا، هذايا ال serveur physique نتاعي بكله، هذايا ال serveur physique نتاعي. لهنا عندي هنا ما نستالي ال couche de l'ESXi، donc c'est l'hyperviseur. من هنا باش نستالي وهو par défaut باش يكون عندي ال vShield وعندي ال vCloud Network Security، ومن هنا عندي chaque VM chaque VM chaque VM، وعندي من هنا كل VM كونكتي مع الماكينة نتاعي اللي انا حكيت عليها تو، اللي حطيتها، اللي هي ال KSV، ال Kaspersky Virtual Appliance Anti-Malware. Donc اي حكاية صارت في الماكينة هذه، على خاطر هي من هنا تكومونيكي معاهم الكل، اي حكاية صارت، donc اي حد عمل حاجة على ال VM هذيك ولا اكزيكوتا في شيء فيه risque ولا حاجة، donc يتعدل ال malware هذا ال KSV هذا، وال KSV هذا bien sûr تبعث لي rapport، تعمل لي كل شيء، ما ترزنش على ال VM، و seulement ال KSV هذه هي تكونيكتي على ال Kaspersky Security Center، ومن ال Kaspersky Security Center تنجم تكونيكتي على ال KSN، Kaspersky Security Network. نجم نخرج هنا حتى directement على ال Kaspersky Security Network direct، ما نبقاش خارج فيها على Kaspersky Security Center. Mais ديما de préférence خلي ديما ال intermédiaire نتاعك هو Security Center، console unifiée، باش كي توحل ديما تمشي لها هي، على خاطر تنجم تخرج على ال KSN direct، OK تنجم تخرج وتجيب لك les mises à jour، هاي مرة مرة ما جابتلكش mise à jour وانت ما شلقتش بالي ما جابتلكش mise à jour، ما جاتكش حتى notification تقول لك mise à jour تاعك ما تعدلش. Bon نكملوا protection ضد contre les attaques réseau. فما ال protection avec un agent léger، لهنا agent mais عاملين فيه ce qu'on appelle minimisé على الاخر، عاملين فيه optimisation. معناها personnellement ما نميلش اكثر les agents على les VM، خاطر بالحق يخوفوا، خاطر ساعات تكون عندك مثلا انت عندك عامل politique de sauvegarde ولا agent تاع sauvegarde، نحكي على Veeam ولا نحكي على Symantec XenBackup، انت عندك agent تاع backup ثم les agents تاع antivirus، قداش من ال VM، وال VM قاعدة تخدم معناها، ومعناها حاجة بالحق تخوف على الاخر. Donc فما حتى les baies de stockage، les baies NetApp، NetScaler، les baies Hitachi HNAS، donc ينجم نعملهم sécurité Kaspersky يوفر لي ال sécurité نتاعهم. لهنا donc وفات ال partie نتاعنا اليوم طولت على الاخر، désolé، ديما نحب نقول نعمل فيديو قليل باش الناس ما تفدش، بالحق désolé. Donc presque une heure. ان شاء الله اللي مازالوا فما هذا c'est une introduction، ان شاء الله باش نحكي باش ندخلوا في ال pratique، باش نستاليو على ال VMware، باش نهبطوا ال Kaspersky Security Center، باش نستاليو على ال VMware، باش نعملوا un lab كامل، عندي domain controller وماكينه XP وماكينه Exchange و Parrot هذايا كيما ال Kali Linux، باش نعملوا بيه les attaques et cetera، باش نعملوا des labs، باش نحكي على les composants نتاعهم الكل juste باش ما ننساش. Donc ال doc هذا c'est pas mon doc، ال doc هذايا نتاع سيلين دوسين، هذايا كيما نقولوا Kaspersky يخدم هو مع Kaspersky، يعطيه الصحة، معناها نهار طلبته في doc عطاني ال doc هذايا وما بخلش عليا. Donc اي question اي حاجة مرحبا بكم. الفيديو هذايا اول فيديو باش نسميه introduction to Kaspersky، بعد باش نعمل ce qu'on appelle ce qu'on appelle installation. يعني هاهما donc شنو باش نحكي، فما l'installation، déploiement، باش نحكي توا ما عادش نحكي بال intro هذاك بال fichier l'introduction، باش نولي نحكي اكثر تكنيك. هي باش نحكي اكثر technique، ال déploiement، les serveurs، كيفاش تصير l'installation. les comptes اللي تصير بهم l'installation، les ports لازمهم يتحلوا، شنو لازمني نانستالي، les mises à jour باش نعملهم، كيفاش نعمل l'Exchange باش يجيب لي les notifications، كيفاش نخلق les policies، كيفاش نخلق les tasks. Donc لهنا les agents l'installation نتاعهم كيفاش، معناها باش نحكيو plus en détail كيفاش نحط les clés، كيفاش نحط هما بال détail. معناها لهنا كيفاش نانستالي، sélectionner ال paquet d'installation، كيفاش نعمل les groupes نتاعي، كيفاش sélectionner les ordinateurs، les méthodes d'installation كيما قلت فما deux méthodes d'installation، distance ولا installation par paquet، هنا كيفاش نامبورتي les clés de licence اللي ما ياخذوا، كيفاش نعمل بعد ال redémarrage، كيفاش désinstaller les applications incompatibles en cas où انا كنت مانستالي antivirus من قبل مش compatible معاه، les comptes d'utilisateur، كيفاش نخلق compte على l'AD، les tâches، باش نخلق les tâches نتاعي. هذوما الكل ان شاء الله باش نشوفوهم الكل. كان حبيت نعملهم الكل فرد نهار يجي vidéo de 6 heures، 7 heures. Bon، لهنا كيما قلت معناها on va هذوما الكل، ما تخافوش، معناها ان شاء الله باش نشوفوهم الكل avec les détails de détails. Donc ما نحبش نزيد نطول اكثر في les vidéos. ان شاء الله الفيديو ولا ال formation اللي باش نخدموها توا ان شاء الله تعجبكم. J'attends vos réclamations. ان شاء الله الصوت ما يكونش ça va pas. اللي الصوت ça va pas ينجم يحط كيتو يسمع به. يعطيكم الصحه، بارك الله فيكم، bye.